هو اصبر اصبر، مش تم، مش في l'atelier، اصبر. ها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلوا على النبي الحبيب الكريم. دائما مع أقمشة الإمارات منير، أهلا وسهلا بكم. زيارتكم تشرفنا. toujours جديد بسم الله ما شاء الله. المحل راهو في الطلعة تاع ال centre تاع الحشامة. المحل راهو في الطلعة تاع ال centre تاع الحشامة سطيف. رقم 05 51 86 66 42. إذا عندها commande وتحب تبعث لنا les commandes 07 70 52 32. هذا في الواتساب، ابعثينا في الواتساب ولا فايبر باذن الله راح تتحك la commande في خلال 24 ساعة الى 48 ساعة. دائما الجديد مع اقمشه الامارات منير. حابين لنا نوريكم المحل برا. طلعونا ال live هذا، بارطاجيو لنا. بالنسبة للمسابقه راهي بدات اليوم، اللي يحب يجي يشارك. انا ما نقولهاش مسابقة وانما نقولها كيفاش نقول لك انا هذاك شغل واسمو كيما حنا نقولوا اللي تشارك مشاركة هكذاك. سما اي واحدة تجي تاخذ علينا تكتب الاسم تاعها ورقم الهاتف واسمو، وكما حنا نقولوا ديرهم في la boîte مده 15 يوم ان شاء الله بربي. ان شاء الله اللي يفوز هذاك هو cache-rideau. السعر تاعو يكون ما بين 2 مليون ونص حتى 3 ملايين. Bon نبداو بالمحل، نعتو المحل الاول، نعرفوا المحل. بارطاجيونا ال live. المحل ها هو اقمشه الامارات منير. هذه واحدة في الطلعة تاع ال centre تاع الحشامه. الطلعة تاع ال centre ها وراهي هذه الطلعة، هذيك طريق الميسيس كما راكم تشوفوا، طريق الميسيس. وتجي طالعه الحانوت الاول، كي تهبطي منه وتدوري juste تلقى الحانوت الاول. هذا المحل الاول. المحل الثاني ها هو كما راكم تشوفوا، حنصور لكم دوكا واش كاين live داخل. Bon توالي هذا هنا l'alimentation، كاين la robe blanche شهرزاد، كاين هذا الخرداوات تاع اسمو ديما بال السما القديم، كاين supérette ثاني منا. ها toujours هذو محلات اللي تولي هنا ال centre تاع الحشامه. ها ورا ال centre تاع الحشامه الازرق، ها ورا الازرق كيما وراكم تشوفوا ال centre ازرق. وين تدخلوا المركز الصحي، طلعونا ال live برك. ها تدخلي الباب، ها ورا وين يدخل les malades، تجي هابطة هكذا تلقانا هكذاك. المهم toujours جديد عند اقمشه الامارات منير، اهلا وسهلا بكم. عندكم ال meuble هذا بسم الله ما شاء الله، اللي تحب تجي تدي 65000 للمتر. بقانا فيه ال rose، بقانا فيه ال bleu الله يبارك، وبقانا فيه ال vert. هذا 65 في المتر، العرض تاعو 280. كاين ال matelassé bordeaux، هذا واش بقانا ان شاء الله الاسبوع هذا ان شاء الله بربي ان شاء الله يدخل جديد باذن الله تعالى. هذا كذا دار، هذا عمل 110 هكذاك، 110 للمتر. ها بالنسبة لدراوات bébé مخلطين مدام، فيهم كيما حنا نقولوا ب 20000، كاين ب 33000، كاين ب 25000. هذو ال bébé بسم الله ما شاء الله. ها عائشة مي، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله لا قوة الا بالله، ربي يحفظك اختي. المهم بارطاجيونا ال live le maximum بسم الله ما شاء الله. تفضلوا تفضلوا، اهلا وسهلا بكم. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. كاين هذا ثاني ربي يبارك، ال bébé هذا يتباع A و B يا مدام. جبنا لكم السلعة loose ال A وال B، كاين فيه ال rose، كاين فيه ال vert، كاين فيه البيج، كاين فيه ال gris. ها كاين ال moucheté هذا ثاني بسم الله ما شاء الله، uni moucheté ثاني جبناه جديد، فيه ال gris وفيه شغل ال rose هكذا، وفيه البيج. ها فيه البيج، ها هذا دار 25 في المتر هكذاك. كاينه قطيفة n'importe فيها ال gris، بقات لنا ال gris noir خلاص، بقات لنا ال gris كاين foncé وكاين ال gris clair هكذاك، وكاين اسمح لي تشوف كاين البيج، كاين البيج هذا ربي يبارك بسم الله ما شاء الله. هذو في l'imposté، كاين بوردو، كاين ال rose ها هو كيما راك تشوفي مدام، كاين ال bleu roi ثاني ربي يبارك بسم الله ما شاء الله. هذو les couleurs. هذه دارتها مدام 50000، هذه l'imposté دارت 50000. بالنسبة لل uni دارت 48000، فيها بقات لنا فيها ال marron، بقات لنا فيها ال rose، وبقات لنا فيها البيج، وال bordeaux beige foncé clair وشوية foncé cappuccino، وبقات فيها ال gris ال noir ثاني خلاصت هكذاك. بالنسبة لهذه وشنو خاصكم؟ كاين هذه ثاني بسم الله ما شاء الله، ما ننساوش toujours. كاينه هذه راح شغل blanc cassé هكذاك. كاين هذه مدام دارت 60000، هذه بعد نطلق لكم مصوره وش فيها les couleurs، اللي تحب تجي تديها لو وسهلا بها. شوفوا كاينه بوردو الله يبارك، كاينه ال marron، كاينه ال rose بسم الله ما شاء الله، كاينه ال blanc cassé، هاي blanc cassé، كاينه ال gris، وكاينه ال noir، هاي ال noir، noir الله يبارك، شوف فيها بسم الله ما شاء الله قمه، هاي ال noir. انا من بعد نطلق لكم مصور ان شاء الله. هذه مدام تصلح couvre canapé، تصلح cache-rideau، تصلح cache-rideau، couvre canapé، salon marocain، بانويات، الله يبارك، تنظر تحفة تحفة تحفه. هذه زيد نقول لك حاجه، هذه راهي بسلعه premier choix، طنمكش احذروا من التقليد، احذروا احذروا، خاصة في هذه راهي بسعر تقدر تقولي الجمله، انا حاطينها بسعر الجملة خاطر ماكش تلاقيها. كاينه تلقاها رقيقه عليها هكذاك، كاينه رقيقه عليها هكذاك. المهم السلعة هذه راهي كل premier choix اللي نعطيكم فيها، وكل premier choix، سواء قطيفه، سواء قطيفة simple، سواء كما تحبوا، اما فاري يا اخي. المهم حبينا نزيدو نعطي لكم هكذا، روح دقيقة هكذا برك. كاين مدام هذو قريب يخلصوا، واللي تحب تجي تدي هذا كل ب 16000، 16000 المتر مدام، 16000 هذو اكل، هذو منها 16000، تحب تجي تدي اهلا وسهلا بها. كاين منها 19000، هذو 19000 ال uni، منا ثاني 19000 l'imprimé، هذو ها هذو ثاني 19000 بسم الله ما شاء الله. ال uni متوفر جميع الالوان، ها اروح اروح من صح. bon ال rideau هذا بربي ان شاء الله باذن الله حنطلقوه ثاني 220، هذا يجي rideau يجي cache هكذاك. كاين هذو تاع 3 مترات ب 540 مدام، هذه سلعه ربي يبارك، لوز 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 لوز، ها بسم الله ما شاء الله، لوز ربي يبارك ربي يبارك. ها شوفوا نقول لكم حاجة، هذا ال prix تاعو مش 180 متر، هذا يجي اكثر parce que ال cache rideau تاعو يدير من 3 ملايين ونص وطلع، حنا نبيعوا فيه 180 الف، راهو سلعه ربي يبارك. راهي عندنا ثاني solde، كنا نعطيكم solde فيها. شوف الله يبارك بسم الله ما شاء الله، شوفي ذاك ال rideau هذا راهو prix ب 180 الف المتر. كاين الموديل هذا فيه deux couleurs موجز بعضهم، كاين ال gris، المهم كاين بيج لوغو، كاين ال doré كيما راكم تشوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله. سلعه لوز هذو ب 180 للمتر، هذا جو rideau cache rideau. cache rideau رايحين نديروه تاع المسابقة، اللي يحب يجي يشارك لنا اللي تاع اسمو راح نديروه من هذوك، هذا يجيو cache، راح نخدم لكم cache modèle قمة. وال rideau خير rideau لازم يكون ثاني fort، خاطر ماك ستيتو fort ستيلو غير fort مادام solde. signal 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 وبدا في عقابنا، بارطاجيو لنا ربي يحفظكم. signal راهو في عقابنا، بارطاجيو وديروا les j'aime les j'aime les j'aime parce que signal راهو داير حاله. ها بدا signal، ها نقول لك اختي راهو بدا signal في عقابنا. المهم شوفي هذا ال rideau الله يبارك مدام جاي rose بسم الله ما شاء الله. طلعونا بارطاجيو بارطاجيو خاطي الاء الرحمن، ام محمد، ام ضياء، ام ايه، بارطاجيو نعيشكم. هذا مدام rideau كان يدير 300 الف، طلقناه بقداه 250 الف لل rideau هذا بسم الله. بزاف ها بدا ال signal، راه signal الحالة، ربي يهديكم برك. هذا واش نقول لكم. شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ها شوفوا الله يبارك، هذا اوكل مدام بقداه صولديناه ب 250. ها نزيد نقول لك حاجة، كي تشري من عندنا rideau راهي شوفي من الخميس ان شاء الله الخياطة باطل، الخياطة باطل. عايشك ثلاث كنابيات وست مخاد قداه نسحق الكتان. شوفي مترتين ندير لك housse وزوج مخاد مدام، 2 متر راه يدير لك housse وزوج مخاد في 2 متر تاع في القطيفه، نهضروا في القطيفه. شوفوا الله يبارك، هذا ثاني 250 الف بسم الله ما شاء الله. les panneaux كل وحده ودير، كاين اللي دير ال panneau في مترتين، كاين اللي دير مترتين ونص. بارطاجيو لنا وديرنا les j'aime ربي يحفظكم. راهو signal راكم شفتوا، هاي تروح وتجي. المهم شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله، قمة قمة والجودة دائما مع مشيت الامارات منير. توصيل 58 ولاية، اهلا وسهلا بكم. مدام هادو كانوا 300، بروفيتو le maximum، راهو قلبناهم غير 250 الف، قلبناهم 250. ها 250 يريدوا في 3 مترات على 3 مترات. تحبي تدي اكثر، تحبي تدي signal ثم اي تطلع بك وتهبط. كم الله حلو الحياة وخير العطاء وسع رزق واللباس العافية وفتح لكم أبواب الخير. الله يبقى عليك ستر اختي الشر، موفقين يا رب، ربي يحفظك. هدى الله يبقى عليك ستر والله يرضى عليك اختي. دعاء الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، نشكرك على ذلك اختي. ثلاث كنابيات وست مخاد قطيفة قداش؟ هاني قلت لكم شوفوا خاوتي، profitez في هذو الريدوات 250 الخياطة باطل، اللي تحب تجي تدي اهلا وسهلا بها. ها تاع صالو ربي يبارك ما شاء الله، تحفة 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 هكذاك تحفة. ما قلت لك signal، سامحونا بركة signal في عقابنا. المهم حبينا نعطيكم.